السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أنا شُفت وسمعت كلمة توكّل كرمان بمناسبة الثورة في 11 فبراير. والله يا جماعة أقسم بالله العلي العظيم إن عمري ما بكيت مثل ما بكيت عندما سمعت كلمتها. أنا تعمدت أسمع الكلمة علشان نكون منصف، وعلشان الجرح هذا شوية يهدى. يعني سبحان الله، وأتمنى أن هذا الفيديو يصل لتوكّل كرمان. سبحان الله مقتنعة كل القناعة إن الثورة كانت ناجحة 100% ونجاحها إلى الآن مستمر. أي نجاح يا أستاذة توكل، أي نجاح الشعب مات جوع، الشعب في الحضيض. أنتِ تعرفي يا توكل كرمان إن في سوق الآن افتتحوه، سوق يبيعوا فيه السور. عرفتِ السور؟ السور حق الأكل، إحنا نسميه السور، الله أعلم في كل منطقة إيش يسموه. أنا أتكلم عن اليمن بشكل عام. ما فيش عنصرية، الألم واحد والجرح واحد والوجع واحد. يبيعوا فيه السور، السور بقايا الأكل يبيعوه. يضطر الواحد يشتري يسلة في كيس كبير ب500 ريال رز، والأصابع دخلته والنكهة والحموضة والريح علشان يشبع. فلما كنت تقولي أيها الشعب العظيم، ما عاد هو الشعب عظيم بعد ثورة 11 فبراير، أصبح شعب عايش في الجحيم. إيش اللي أتمناه أنا؟ أن قناعاتك وقناعات غيرك ممن يشعرون أنهم حققوا نجاح كبير جدا على جثث شعب مطحون، أن تتغير قناعاتكم بقناعات أخرى، قناعات لم الشمل، قناعات الانفتاح على العالم كله، قناعات الحياة والسلام والمحبة، قناعات. اتركوا فرصة لهذا الشعب، اتركوا فرصة لهذا الشعب أن يعيش. ممكن تكون الثورة غلطة، ما فيش مشكلة. في تجار كثير يحاولوا يدخلوا في تجارة وتكون غلطة لهم ويعترفوا بالغلط، والله العظيم، ويعوضوا في حياتهم أشياء كثيرة جدا، ما في مشكلة، الأمور طيبة. بس إنهم يصروا على الخطأ. يعني وكأنك يا أستاذة هنا تتوعدي إنه لو عادت الحياة لهذا البلد الطيب أننا بنعود بهذه الثورة التي لا زالت مستمرة ولا زالت تطمح إلى تحقيق، مش من تحقيق، ثورة خرجت فيها ناس كثيرة بطيبة نفس، ما حد يقول فيهم شيء والله العظيم. خرجوا بعضهم بطيبة نفس وخرجوا على أساس أنها تكون هناك شراكة سياسية حقيقية ويكون تعاون، ولكن حصل ما حصل. حصل ما حصل، وكانت نكسة حزيران على هذا الشعب العظيم، وكانت إلى الآن احنا نتقرع المر يا أستاذ. أنا شخصيا أمس اشتريت علاج حق الضغط والسكر، حق السكر نوعين وحق الضغط نوع، واليوم من بعد الخطاب هذا بنشتري حق المعدة ب18,000 ريال، وراتبي 38,000 ريال. أنا ما أتكلم على نفسي، أنا حالتي الحمد لله ميسورة وربي يسهل لي والناس تحترمني من كل مكان، لكن أنا أتكلم على شعب، على أمة، على تاريخ، على حضارة، على شعب كان راتبه يكفيه، على شعب كان يقدر العلاج، كان يقدر رشفة الماء، كان يقدر الأضاءة هذه، كان يقدر، ولكن أصبح هذا الشعب مطحون. فإذا أنت مصرة على كلامك، أتمنى أنك في السنة القادمة لا تقولي أيها الشعب العظيم، لا، قولي أيها الشعب المطحون، أيها الشعب المنكوب المديون، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ونسأل الله الهداية ولم الشمل للجميع، ونسأل الله أن يأتي بقائد رباني، قائد يؤمن بأن الأرض هذه خلقت من أجل الإنسان وليس ضد الإنسان، ويعلم أن الموت حق وأنه يموت،
ولا حول ولا قوة إلا بالله. ورحم الله من كان بعز هذا الشعب ويعطيه حقه، وأذل الله وأخزى كل من أراد لهذا الشعب من أهانة والذل. السلام عليكم ورحمة الله. سنين وإحنا من الدنيا ما جاري ولا ارتحنا وشفنا